صدق كذي جابكم لهنا. روحوا نزلوا نزلوا نزلوا، انا اروح اطالع والله العظيم. وجد وجد. السلام عليكم، وياكم اخوكم يوسف. طبعا مقطعنا اليوم مختلف تماما عن باقي مقاطع القناة. مقطعنا اليوم راح ندز رسائل مشاهير الانستا ونشوف كم واحد يجاوبنا، يجاوبونا لو لا. واي شخص يجاوبني على عقاب، يعني اذا شخصين جاوبوني عليهم عقابين. انتوا اللي تكتبوا لي بالفيديو الجاي، هذا اذا احد جاوب، واذا ما حد جاوبني ماكو اي عقاب. فقبل لا نبدا المقطع خلونا لايك، اشترك بالقناة اذا ما مشتركين. ما بقاش نوصل 972 مليون مشترك، فاشترك يلا. وبس خلينا نبدا المقطع. فاول مشهور عندنا اللي هي ام اللول. عوفني، روح عوفني عوفني بضيمي، روح عني حل. طبعا اخوان احنا مسوين عقد ويا ام اللول، لازم كل مقطع نذكر اسمها، فيعني يسوي هيك مقطع ما اذكر اسمها مستحيل هذا الشيء. لا مستحيل، لا هذا الشيء ابد ما صاير. مستحيل هذا الشيء. فخلي راسلها ونرجع لكم. اخوان مع الاسف طلع ما عندي حساب على الانستا. يلا مو مشكلة، اهم شيء طلع اسمها بالمقطع. فخلينا نشوف شخص ثاني. طبعا ثاني شخص اللي هو ابو شاهين، ملك الكذب. يعني السالفة اذا كذب مبينة كذب يخليك تصدق يا غصبا عنك، شنية بكيفك ما تصدق. خليكم وياي وشوفوا ايش راح اكتب له. طبعا مثل ما شفتوا ايش كتبنا لابو شاهين، واتمنى يقلل الغلط علينا وما يغلط علينا. ابو شاهين صدق كذب طلعي، هذا مقطع يوتيوب. الله يا الله تغلط بيك اصلا، وينك وين الكذب؟ انت اصلا ما تكذب ابد، اصلا كل كلامك صح. تروح لك فدوه ام اللول. طبعا المشهور اللي بعده اللي هو سعدون، يعني الصمود، يعني لا تصورني عطواني. خليكم وياي شوفوا ايش راح اكتب له. اي فبعد ما دزينا لسعدون وبلكي تجاوبنا لولا، صراحة أنا أني متفائل بسعدون، يمكن يجاوبنا. سعدون حبيبي جاوبنا، أي فهمت لولا، إذا ما تجاوب ما نسوي كل شيء. طبعا الشخص اللي بعده أو الشخصة، شخص شنو؟ اللي هي إيناس بوياي، فد مجهز لها رسالة فد شي تخبل تطق بالقاع، هسه تشوفون وانت احكموا بنفسكم. خليكم وياي. اخوان لا تفهموني غلط، قصدي عود يعني عندنا فد حفلة وهاي تيجي تغني لنا، اي صوتها كلش حلو يعني. طبعا المشهور الخامس اللي هو ملك الطوبة، نجمنا الاول بالمنتخب، يعني ميسي مالنا، يعني كريستيانو مالنا. الله يا الله ميسي منو؟ طبعا الشخص الخامس اللي هو نجمنا الاول بالمنتخب اللي هو ايمن حسين، ايمن حسين، ايمن حسين. فراح نكتب له انه اني عود على اساس يعني لاعب مظلوم من هاي السوالف وصعدني للمنتخب، والناس تتعب سنين حتى توصل للمنتخب الاول، حتى اني هيك برسالة واحدة يصعدني للمنتخب. بس خلينا نشوف شنو جوابه، ولا ما اعتقد يجاوبنا، بس خلينا نشوف شنو جوابه. فمثل ما شفتوا شنو كتبنا لنا، عود اني يعني على اساس لاعب مظلوم وهاي 100% ما يجاوبنا. لان عنده متابعين هواي وناس ملتمة عليه، مقابل مثلي ومثلك، قابل نفس حظي. okay اخوان، انا تعبت، خلي اطلع من الانستا ونرجع لكم بعد يومين او ثلاث واشوف منو جاوبنا ومنو ما جاوبنا. فاشوفكم بعد يومين وثلاث. 2000 years later. اي يابا، هاي انتو بعدكم هنا، شعدكم واهس؟ والله عمي زين. المهم رجعت لكم بعد يومين بالضبط، يعني ساعة تنطح ساعة، ثانية تنطح لا شنو شو هالكلاوات، دقيقة تنطح دقيقة، يعني نفس الوقت اللي دزيت لهم بالبداية بنفس الساعة. وين شايفين شي والله. المهم هسه خلينا نشوف منو جاوبني. وديك يعني ثقتي full، الكل مجاوبين هسه 100%، اصلا ما يصدقون انه اني حاكي وياهم. فاي شخص يجاوبني عليه عقاب، واذا شخصين عقابين وكذلك، واذا ما حد جاوبني فماكو اي عقاب. اتفقنا. حلو. اللي بالبر. حلو. فيلا اخوان خليكم وياي، خلينا نشوف منو جاوبنا. يلا يا اخوان، منو جاوب؟ منو جاوب؟ 1 2 3 3. عايشين هاي، ولا واحد ما جاوبنا. صديق كذي على الاقل واحد، ولو ماكو عقاب بس على الاقل لو واحد مجاوبنا. اخوان المهمة فشلت ولا واحد جاوبنا. اذا حابين نسوي لكم مقطع ثاني بنفس السلسلة تفاعلوا ويا هذا المقطع، واذا شفت تفاعل انا بنفسي اسوي لكم جزء ثاني. واكتبوا لي بالتعليقات اي اشخاص نحكي وياهم ونطلعهم بالمقطع الثاني. وبس خلونا like، اشتركوا بالقناة اذا ما مشتركين، وكان وياكم اخوكم يوسف، ويلا تشاو.